انا اسمي يوسف، البحر ده ملعبي. شغلي كان كله في الميه، كنت بغطس واطلع اي حاجه ليها قيمه. طب الحاجات دي كنت بجيبها منين؟ من اي سفينه غرقانه. البحر ياما فيه. الزن اللي في دماغي اتحول لصريخ، صريخ كل واحد من الارواح اللي اتحبست هنا دي. لفيت علشان اهرب. القبطان اللي كان ميت ده لقيت راسه بتبص ناحيتي، وباقي الناس اللي كانت موجوده بدات تبص لي برضه. عينيهم كانت فعلا بتبص لي. كنت بحاول اعوم كاني بجري، كنت بجري فعلا في الميه وانا مش شايف حاجه قدامي. كنت حاسس بايديهم البارده وهي بتحاول تمسك جسمي. طلعت من السفينه وحاولت اطلع فوق سطح الميه باعلى سرعه عندي. وانا طالع بصيت تحت لاخر مره، شفت حاجه مستحيله. شفت انوار، كل السفن اللي تحت بدات تنور واحده ورا الثانيه، كأن السفن اللي ميته صحيت عشان تقول لي مع السلامه. وصلت المركب بتاعي وانا بنهج، وكأن روحي بتتسحب مني. قطعت حبل المركب بالسكينه وشغلت الموتور وجريت بسرعه. فضلت ماشي يوم كامل من غير ما ابص ورايا. وانا سايق المركب ببص للذهب اللي جنبي، لقيته اتحول لتراب، تراب اسود وطين بحر ريحته وحشه قوي. انا عايش، او ده اللي انا فاكره. لكن من اليوم ده وانا بسمع الصوت، بسمع نفس الصوت الحزين الحلو ده في مخيلتي كل يوم قبل ما انام. ساعات ببص في المرايه وبفتكر منظر القبطان والناس وهم بيبصوا لي، وبشوف على ايدي نفس طبقه الطين اللي كانت على جسمهم، ومهما اغسلها ما بتروحش. انا خرجت من مقبره السفن بس هي ما خرجتش مني، هي لسه بتناديني وبتحاول ترجعني ليها. الرئيس مورجان كان عنده حق، انا ما رجعتش زي ما كنت. بقيت بخاف من البحر. انا يوسف اللي كان البحر ده بيتي. بقيت بخاف من السكوت وبخاف من الاصوات الواطيه. ساعات لما ببص في المرايه ما بلاقيش صورتي، بشوف واحد منهم، واحد من الناس اللي كانت محبوسه في السفينه القديمه دي وبيضحك، وهو عارف وانا عارف ان في يوم من الايام هرجع له، لاني بقيت جزء من الاغنيه دي.